Coucou les amis et bienvenue sur ma chaîne YouTube. La vidéo ديال اليوم غتكون la première vidéo في la série ديال University/College Lifestyle. La première vidéo في هاد la série غتكون Q&A, University Q&A, question and answers, et غادي نجاوب على لي كيسيون اللي كنت طلبت منكم تخليو ليا في لاباج. تيقولوا بغيت ندير واحد لانتروداكسيون على ما سيتوياسيون حاليا زعما فين كنقرا اين عام، حيت هادي سي اون كيسيون اللي كتعاود بزاف. هاد العام ديالي انا في حاليا senior في college, ça veut dire que c'est ma dernière année, ma quatrième année, ma dernière année. علاش quatrième année حيت mon programme انا هو un bachelor. bon سميتو كامله هي Bachelor of Science in Engineering and Management Science. فين كنقرا سي سيستم liberal arts et كنقراو 4 ans في الباشلور ديالنا. liberal arts معنيتها سي كو en plus des les cours اللي كنقراو في notre area of study, ça veut dire notre spécialisation. كنقراو aussi des cours plus des cours réels pour la formation personnelle, فيهم des cours de communication, d'écriture technique, littérature, politique, religion. Donc voilà, هادشي كيتسمى liberal arts. La concentration هي les sciences environnementales. Donc هادي c'était واحد l'introduction générale على شنو تندير. دابا غادي نمشي وغنجاوب على لي كيسيون اللي نتوما سولتوني. Alors اول سؤال ولا block of اسئله كيقول: Do you think a university student should only work hard at what they are given in class or try more, even though that they're more is likely to lessen their work in only what is given in class? Which brings us to the other question. The value of a degree is how many jobs can it get you, or really the knowledge you acquired? PS, in real life you know, not in another. If you could give a definition to a university student, what would that be? In other words, what should the university student do? What can they do? Love, hugs and books. Ok, so étudiant universitaire هو واحد l'individu اللي il est في la recherche de soi. انا un étudiant universitaire هي واحد la découverte de soi. كتعلم بزاف من غير technical side، كتعلم على انت فين كتعطي اكثر، شنو يمكن لك دير اكثر، l'adaptabilité ديالك l'environnement فين انت كاين، كيفاش كتقدر يعني تماناجي الوقت ديالك، تجيري الوقت ديالك entre les études, entre le travail الا كنتي كتخدم en parallèle او عندك لي بيتي جوب ديتوديون، كيفاش كتعامل مع الناس، كيفاش كتكريي النيتورك ديالك ولا واحد لو ريزو ديال المعارف اللي ابري غادي ينفعوك. الجون يونيفرسيتير هو واحد مالتي تاسكين بيرسون اللي كدير لو ماكسيموم دو شوز. لو ماكسيموم دو شوز كتكتشف اكثر سا personne ou كيكون عنده une idée plus claire على شنو بغا يدير par la suite. Donc c'est un peu dès l'individu اللي il est à la recherche de soi. انا جو بونس فريمون كو شنو تيقروا لنا في القسم ماشي نهائيا كافي باش يفورجي نوتر كارير نوتر بيرسوناليتي دادولت، حيت حنا ما تنقراوش فورسيمون غير باش نخدموا، كنقراو باش يكون عندنا واحد النوليدج باش نكون ادوكي. خصناش كاع نختصروا لا جوج كيعطونا في القسم. ديما نقلبوا على اكثر. داكشي تكنيك كاين موجود في الكتوبه في انترنت بارتو. شنو اللي انت خصك دير هو شنو غتاخد داكشي تكنيك وشنو انت يمكن لك دير باش يمكن لك انت تزيد عليه، كيفاش يمكن لك تادابتيه لتا بيرسوناليتي لتي كاباسيتي. دي ستاج تخدم او ميم طون اون باراليل، دير دي بروجي، تخدم في لا ريشيرش ولا اي حاجه. فريمون الا بقيتي غير كتمشي للمحاضرات ولا لي كلاس و صافي ce n'est vraiment pas suffisant pour moi انا جو بونس. ما كنعطيش لا فالور ديال شي دبلوم بشحال من خدمه يمكن لها تجيب لي، حيت انا اصلا هاد الكونسيبت الخدمه كيجيني بعيد وفريمون ماشي هذا هو الهدف نهائيا. بطبيعه الحال خصنا نكونوا كابابل انك you provide for yourself وتكون financièrement indépendant. انا جو بونس كو لا فالور ديال ان دبلوم هو كيفاش كيقدمك كوم انديفيدو لا سوسيتي، شنو كتزيد لا سوسيتي. هذا هو لا فالور ديال الدبلوم ديالك. والدبلوم ديالك عاوتاني ماشي ديما غولي لونيفرسيتي فين انت كتقرا، بالعكس سي شنو عطات لك ديك لونيفرسيتي وشنو انت زدتي ليها، حيتاش سينو غيكونوا عندنا 500,000 واحد خارج بدبلوم دانجينيور وكلهم بحال واحد خارج من هذه المدرسه الاخر من المدرسه ميم دبلوم اللي كيوفروا كاع هاد المدارس. علاش غناخذ هذا وعلاش ما ناخذش هذا؟ دونك هنا كتزاد شنو انت اكسترا كوليكولرز، شنو انت بنادم زدتي ليها. ابخي واحد السؤال
comment tu trouves le temps pour bouquiner avec un programme d'université chargé? Oui, c'est vrai. Alors كاين هذا السؤال ونفس السؤال اللي كيجي معاه just schedule your time and get to study in time. هادو كيمشيو في لو ميم سوجي اللي هو لا جيستيون ديال الوقت. جو ندير سي كو في الاول كل سيمانه يعني عندي واحد لو بتي اجندا جورنال. هذا ماشي فريمون اجندا مي ان جورنال فين كل سيمانه كنكتب شنو خصني ندير في ديك السيمانه. ولا بحال دابا كنقول الاثنين عندي مثلا شي امتحان كنكتبو لانه مهم، ثلاث عندي ان دوفوار ا روندر، الاربع ان رابور ا روندر، الخميس والسبت مثلا خدامه من هاد الوقيته لهاد الوقيته. دونك كندير لومبوا دو طون ديالي هكا لا غراند ايماج من غير كنحيد لي زور دو كور بيان سور. بحال دابا بوغ لير انا مثلا عندي شي كاين شي ايامات كنقرا ساعه، شي ايامات كنقرا نص ساعه، شي ايامات كنقرا 10 دقائق، شي ايامات كنقرا 10 دقائق، شي ايامات ما كنقراش واخا ما كتعجبنيش هاد الحاجه كنحاول واخا نقرا 2 دقائق قبل ما نعس كل نهار. كيفاش كنقرا انا كيفاش كنقدر بالونسي اونت لي دو سي كو ديما كنخلي معايا كتابي في ساكي ولا في ساكادو ديالي. دوكو باش كنكون مثلا الغدا في خدمتي بون انا خدمتي سي كنخدم مع دي جون دونك كنكون سور كيكونوا عندي سورتو دي ريونيون. دونك باش كنكون كنتسنى لا بيرسون اللي تجي كنقرا مثلا في لاكافيت ولا شي حاجه اونتر دو كور. الا خرج واحد الكور وعندي مثلا مثلا عندي نص ساعه اونتر هاد لي دو كور ما غاديش ندير شي حاجه في نص ساعه، ما غاديش نقرا ولا شي حاجه. دونك زعما نقرا بور القرايه. دونك كنمشي كنجلس شي بلاصه كنقرا كتابي قبل ما نعس كنقرا. كنلقى دوك لي بيتي مومون entre des choses اللي فريمون ماشي بزاف اللي ما تقدرش دير فيهم بزاف د الحاجات اللي يمكن لك غير تجلس وتقرا بوندون 10 مينوت. دونك كندير هادشي. وفي لي ويكاند كنحاول نخصص واحد العشيه ولا واحد ساعه ولا ساعتين غير كنجلس هكا في راسي وكنقرا ترانكيلمون. how I get زعما to study in time ça dépend des matières. باش كنت زعما في الاول في لي زاني الاولى كنت بحال باش امتحان ديال شي ماتيير مهمه بحال نقرا لها سيمانه قبل ولا 10 ايام قبل. مي باش كنزيدو كيكون امبوسيبل تقرا كل ماتيير سيمانه ولا 10 ايام قبل. سورتو حنايا ماشي داك السيستم بحال لي زيكول كل حاجه مفرقه. كاين دي زيكول اللي مخففه كاع السيمستر حتى لوسط السيمستر ولا حتى وسط العام ولا خد العام عاد تكسر الخدمه. حنا دو ان عندنا دي سيستم دو سيمستر صافي دير كناخذوا لي كور ديالنا كل سيمستر عندنا دي كور ديفيرون. ما كاينش شي كور كناخذوه عام كامل. دونك غير سيمستر يوجد داك السيمستر عندنا دو بيريود كيكونوا تري شارجي. مي تيرم صادير نص ديال السيمستر فين كيكونوا لي زيكزامان نص السيمستر وفاينلز. هاد لي دو كيكونوا عندنا دي رابور ا روندر، دي بروجي ا روندر، اساينمنتس، كيكونوا عندنا كويزز ديما زعما سي واحد الحاجه اللي فيها ان سويفي. نحاولوا نبقاو اجور في لو ماكسيموم. دونك شنو كنحاولوا نديرو سي كو كنحاولوا نقراو لو كور اللي عندنا كل مره لا في شي شويه غير باش نقدروا نتبعوا ما يمشيش لينا الخيط. بعد كاين واحد السؤال how do you love most about university life؟ شنو كيعجبني لو بلوس about la vie universitaire؟ هي l'indépendance de 1 l'indépendance dans le sens l'indépendance encadrée en quelque sorte حيت j'aime beaucoup le fait de vivre sur un campus de vivre هكا de partager une chambre مع une roommate d'apprendre هكا à vivre ensemble. وبدامي ديالك كنخرجوا كنقراو انصامبل كنمشيو نوكو انصامبل بعد مع الوحده كنتلاقاو كنمشيو للريستو كناكلوا ليه وسط الكامبوس ديالنا كنمشيو كناكلوا ابري كنديروا هكا دوك لي بيتي بلان اللي كيعاونونا نقراو كيشجعونا بحال دابا مع الربعه غنمشيو كنا لايبراري نقراو باش غتسد لايبراري مع 12 غنمشيو للاب نقدروا هكا نبقاو معطلين حتى ل4 الصباح 5 الصباح في اللاب نتاعي كنتمشاو لبيوتنا وسط لونيفرسيتي زعما سيكوريزي. عاوتاني الله يخليكم هادشي كنهضر على مون اكسبيريونس بيرسونيل. جو سي كو سي با لا ميم شوز بور بزاف ديال الناس و جو سوي فريمون تري شانسوز وكنحمل سيدي بزاف اللي عندي دوبورتونيتي اللي بيان سور خدمت عليها باش نوصل ليها. بيان سور حتى حاجه ما كتجي غراتويت في الحياه. كيعجبني لو فات كو بزاف دي زوبورتونيتي كاينين اوفر بوكو دوبورتونيتي. عندك ان باسبور بور لو فيوتور زعما يمكن لك دير بزاف د الحاجات يمكن لك دير دي ماستر بارتو في العالم يمكن لك تخدم دي ستاج تمشي تفولونتي زعما دير هكا الفولونتاريا بزاف الحاجات. دونك اوني ديك لا جونيس داك الفيلين ديال مازال قدامنا بزاف. كما قلت لكم لو مود دو في كيعجبني بزاف هكا كيفاش كنعيشوا في لا سيمين ومن بعد الجمعه كتمشي سوا كتمشي للدار هكا بحال مثلا في الجمعه كنمشي للرباط ولا كدير دي بلان بور لو ويكاند مع دي زامي. حاجه واحده اخرى سي كو في اليونيفرسيتي انا مثلا اكتشفت بزاف الحاجات على راسي بزاف الحاجات. Ensuite, la question كتقول how did you get into exchange university? Personnellement, l'université فين كنقرا عندنا واحد لو بيرو ديشانج وعندنا دي بروغرام ديشانج اللي ديجا كيكونوا دايرينهم
مصاينينهم مع دي بارتناريا مع دي زونيفرسيتي في العالم كامل. دونك حنا شنو كنديرو كتكون واحد لا بيريود فين كيتلونسا ابيل بور لا كانديداتور للناس اللي بغاو يمشيو اون ايشونج، كتعمر واحد الفورمولير من بعد صافي كتصيفط لهم تي لي بولتان ديالك لي ليتر دو ريكومونداسيون تا موتيفاسيون دو موتيفاسيون كلشي. ابري كيديروا واحد لا بري سيليكسيون، من بعد واحد لا سيليكسيون واحد لا غراند ليست ديال لي زونيفرسيتي اللي كاينين. غراند ليست فيها لي زونيفرسيتي اللي اوفير اللي لا بوسيبيتي ديشانج معاهم كاينه. اي دونك فوالا دفعت et اختاريت 3 choix. J'étais chanceuse اللي جاني mon premier choix et donc مشيت. Ce que je vous conseillerais هي تمشيو تشوفوا l'université ديالكم واش elle offre هاد le genre de service. Si oui خصكم vraiment تاخذوا l'avantage منه، تسولوا على لي بروغرام اللي كاينين لي بارتناريا اللي عندهم مع لي autres universités. Sinon, يمكن لكم تدفعوا ce que nous appelons study abroad. c'est que نتوما كتمشيو تقلبوا على شي université qui vous intéresse ou كتشوفوا لي بروغرام اللي d'échange اللي هذيك l'université offre et كتدفعوا ليهم indépendamment de votre université. bien sûr كتعرفوا كاع لي فري غادي يكونوا عليكم. وشنو كنقول لكم ديروا ابري هي تنسقوا مع votre fac votre école باش لي كور اللي غادي تاخذوا تما كيترانسفيراو ليكم. و bien sûr تاخذوا la possibilité ou la permission de ne pas être présent physiquement في هذاك لو سيمستر ولا هذاك العام. alors je sais que بزاف ديال اليونيفرسيتي ولا زيكول ولا فاك في المغرب كي اوفريو هاد لا بوسيبيليتي، غير هي كيكون هاد لي شانس قلال واقيلا كيعطيوهم اون ديزان ديتوديون سور دي ميليي. دونك سي با تري فيزابل لكلشي وماشي كلشي كتكون عنده لوبورتونيتي باش يديرها. شنو كنصحكم لي تمشيو اون لين تشوفوا سكو لو غوفرنمون ماروكان بروبوز. الا كاين دي بورس ديشانج، الا كاين هكا دي بروغرام غوفرنمونتو ديشانج. الا بغيتوني نمشي ندير لكم واحد بيتي طرافاي دو ريشيرش ونجي نهضر لكم على هادشي، قولوها لي في لي كومونتير لتحت كومسا نمشي ونشوف لكم فريمون اون لين شنو كاين، نحاول نجمع لكم داتا ونمشي نسول هنايا نسول الناس اللي كنعرف. كيسيون لا سويفونت، كي داير لو ديبلوم دو لونيفرسيتي الاخوين اسكو لو كونسيدير بحال لي ديبلوم دي زيكول بريفي؟ نو بعد هادي غير بغيت نقول نو. المهم اي سي تو دي زيدي على لو باركور ماستر هضر لينا على البروغرام. اي باغ اكزومبل الا كان واحد قرا في université publique وبغى يكمل تماك واش يقدر bien sûr واش on passe un concours ou quoi. et concernant le prix المهم درنا لنا لي démarches et tout ce qui concerne ce parcours. الا كانت عندك فكره et merci bien je m'excuse طولت عليك. alors c'est pas grave هاد جور دو كيسيون كيجيني بزاف ديجا زعما je suis élève ambassadrice ديال اخوين et heureusement là كي هنا عندي assez d'informations باش نقدر نهضر لكم على هاد الشيء. دونك غادي جو بونس هاد لا كيسيون خصها فيديو بوحديتها اللي بغيتي فريمون نهضر لك على لو باركور كيفاش يمكن لك تقيدي في ان بروغرام ماستر هنا في اخوين. بيان سور الا كنتي في فاك بريفي في فاك كنتي في ايكول بريفي ولا في يونيفرسيتي بوبليك ولا اي حاجه يمكن لك تدفعي نو بروغرام دو ماستر سوا ماستر سور كومبوس ولا اكزيكوتيف ماسترز بوبليك. ça veut dire que notre diplôme est un diplôme d'état. غير حنا on s'auto finance حنا راسنا علاه كنخلصوا هذا الشيء كنخلصوه. هو اللي تيخلص الاساتذه، هو اللي تيخلص، هو اللي تيسبورت لا ريشيرش هنا، هو اللي تيخلص الناس كنتنا. دونك حنا ما عندنا حتى شي فاوندين من الوزاره ديال التعليم العالي. دونك هادشي علاش كنخلصوا حنايا، ولكن الدبلوم ديالنا ايتاتيك. Do you value the university system and your studies in general? Are you totally satisfied? السيستم يونيفرسيتير في المغرب اون جينيرال ما كيفرحش بزاف. لا كاليتي ديتود ديال نو زيكول ونو فاك ماروكان ما خدامش كاع. السيستم ديالنا ما خدامش نهائيا. انا كنظن غادي يلقى لك خدمه وغادي يعيشك مزيان بشي صالير مزيان في المغرب. الا كنتي هادشي اللي باغي صراحه مزيان، ولكن الا بغيتي اكثر في الحياه تنريشير زعما تمشي تو ديكوفر حاجات اخرين، تمشي بعيد، تخرج من هاد زعما من هاد لونفيرونمون فين عايش وتمشي تو ديكوفر و تو اكسبلور لو موند. ما خدامش شويه السيستم ديالنا. جيت نهضر على ماي ستاديز، انا الحمد لله I am very satisfied. surtout que j'ai eu la chance نمشي en échange aux États-Unis ونقرا في مدرسه امريكانيه اللي كيتعتبروا دو بيست لي ميور زيكول سوبيريور في العالم. وكنشوف كو زعما السيستم ماشي بعيد بزاف من شنو كنقراو في اخوين. لو ميم سيستم انا ما كنتش كانوا معايا دي زيشانج من فرنسا من الالمان داكشي كانوا شويه دايخين في السيستم ديال لي كريدي لي كور داكشي. انا كنت ديجا مولفاه دونك جاني فريمون سهله لا ترانزيسيون بزاف. لا لونغ ما كان حتى شي مشكل صراحه، ما كان عندي حتى شي مشكل، ما لقيت حتى شي مشكل باش نقرا. دونك عجبني الحال بزاف. خصكم تعرفوا كو واخا السيستم هنا السيستم امريكان الناس اللي خدامين هنايا في الاداره ولا ماجوريتي دي بروف مغاربه يعني
مغاربه يعني مغاربه 100%. واحد السيستم سور ميزور زعما هكا امريكان ومغربي شويه وكلشي مخلط. الله يرزقها الصحه والسلامه. فين نهضر لكم غير على شنو تعلمت من هذيك ليكسبيريونس ديشانج، شنو اكتشفت. تقولوا هذه لتحت غنديرها بما خاطر والو عندي صافي كنهضر معكم يعني المعلومات ديجا كاينين نقولوها ليا. بلوتو بور هاد كويشن اند انسر ديجا جو بونس الفيديو طويله بزاف. جو سوي تري كونطون ديال نهضر لكم على هاد لو جور دو شوز، سورتو كنحس في يوتيوب ماروكان ما كاينش بزاف ديال اليوتيوبر كيهضروا على لو كوتي اكاديميك، على قرايه، على لي زيتود سوبيريور، على شنو كيدار من بعد. ما كنهضرش على هادشي بزاف. دونك كيفاش نقدر نعاونكم، كيفاش نقدر نزيد لكم شي حاجه، حيت ما بغيتش نبقى نهضر لكم على دي شوز اللي فريمون ما غايش يعاونوكم، بيعطيوكم يعني شي انسايتس ويكونوا هكا انلايتيوكم. دونك انا تخلط اللغه زعما صافي دابا ولفتو عليا يعني بلا ما نبقى نتاكسكوزا اشاك فوا هادشي اللي عطا الله. الا عجبتكم هذا الفيديو give it a big thumbs up. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne ou de ma page Facebook. كلشي في description box لتحت. il y a عندكم des questions اكثر قولوا لي، surtout عطوني des idées de vidéos pour هاد la série ديال university videos. Encore une fois merci de me suivre. مازال نطول عليكم. Gros bisous, je vous aime très fort. See you soon.